ايش هذا؟ وكو ايش هذا سيتي؟ ايش هذا فودين فايزين بالاربعة؟ شو قصدكم؟ شو بتفكروا فينا قاعدين؟ شو هذا يا اخوان؟ سيتي مولع. انتم مش على اساس كنتوا تعبانين وادائكم كان سيء، كيف هيك فزتوا على فيلا 4؟ شو هذا فودن؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، هذا فودن مش طبيعي، بنصابش. بصيرلوش اشي، ما بنصاب، ما بيعاني، مولع، مش طبيعي، هذا ما بنصاب فودن، هذا مو طبيعي. وكو شو هذا سيتي؟ يلعن، شو هذا يا زلمة؟ قبل مواجهتنا، قبل مواجهتنا مش طبيعيين مولعين. وكو هذا فودن بيودع عنا. من وين اجانا هذا يا حبيبي؟ اقسم بالله بخوف اكثر من هالاند، بخوف اكثر من برناردو سيلفا، مش طبيعي. شو هذا سيتي؟ اقسم بالله قلبي مش مطمني، الله يسترنا يا زلمة. اقسم بالله قبل مباراتنا قاعدين بذكرونا بالاربعة، والله اشي من الله، والله اقسم بالله ماني مطمن، الله يستر بس. حاج اخوان، تقييم كريستيانو رونالدو امبارح طلع 9.6 مش 10 من 10، جايب هاتريك واثنين assist وخمس مساهمات. وميسي في مباراة مع انتر ميامي معطينه 10 من 10، كان جايب جول و assist واحد. ليش الظلم يا اخي؟ يا اخي اقسم بالله بس فهموني فهموني، ميسي جايب جول واحد و assist حاطينه 10 من 10، طلع ميسي هو الوحيد اللي بالتاريخ اللي جايب 10 من 10، ورونالدو جايب هاتريك، ولك هاتريك واثنين صناعة على اهداف وخمس مساهمات وحاطين له 9.6. ليش؟ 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 يا اخي متى راح تنصفوا كريستيانو رونالدو؟ ليش ميسي حاطين له 10 من 10 جايب جول واحد و assist واحد؟ يا اخي خلص حلوا عني، حل على ابوي، خلي الواحد صايم، اقسم بالله قرفتونا حالنا يا زلمة. بدك تنصفوا من رونالدو يا زلمة، كل شيء ميسي ميسي اكلت راسنا، حاطين له 10 من 10 على شو يا زلمة؟ اقسم بالله حرام عليكم يا اخي، روح حلوا على ابوي.